السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة من أحدث غرز الشتاء السنة دي، وأتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة وتنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نكون ايه من غرزتنا النهارده؟ تقدري تعملي منها كوفيه حريمي او رجالي، تقدري تعملي منها شال مستطيل حريمي، نكون منها بطانيه بيبي او مفرش سرير، وكمان نقدر نعمل منها ملابس كارديجان بلوفر رجالي او حريمي، تدخليها في اكتر من حاجه، تعملي منها شنطه. يعني نقدر نشتغل بيها اكتر من حاجه، حتى لو حابه تعملي منها ستاره هتكون جميله جدا. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هو مضاعفات رقم 4، وبعد ما بضاعف رقم 4 أكتر من مرة بزود سلسلتين. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة من الخيط، وبعد كده ببتدي ألف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين بالشكل ده. داخل الحلقة بدخل ألف الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي اكون مجموعة السلاسل من مضاعفات رقم 4. عشان اشتغل سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4. ارجع 1، بس ناخد الخيط صح. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4، وافضل اضاعف 4 4 4 لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا حباه اشتغل عليه غرزتنا النهاردة. 3 4. انا بس عايزة السلسلة تكون شكلها حلو، بيتهيألي كده كمية كافية. بعد ما ضعفت رقم 4 اكتر من مرة على حسب المقاس اللي انت حباه لشغلك، بزود سلسلتين. 1 2. هسيب السلسلتين واروح لسلسلة رقم 3 وابتدي اشتغل نصف عمود على كل السطر الاول كله. ازاي بشتغل غرزة النصف عمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى او حلقتين، بسيب 1 2، وفي الحلقة السلسلة رقم 3 بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من التلاتة. 1 2 3، وارجع اكرر نصف عمود على كل غرزة بتقابلني لغاية ما اوصل الى نهاية السطر. بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، الف الخيط واخرج منه، بكرر لغاية نهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اصبح السطر معايا الاول كله بغرزة النصف عمود بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي هرتفع. بسم الله. 1 2 3 4 5. لف شغلي الناحية التانية، هلف على الابرة 1 2 3. كان عندي حلقة ولفيت 3 مرات عشان اشتغل عمود ب3 لفة، يبقى معانا 4 حلقات. الفراغ الاول انا كده كده اشتغلت فوقيه السلاسل ال5، هروح للفراغ التاني، ادخل هسحب الخيط وهخرج. معايا على الابرة كام حلقة؟ 1 2 3 4 5. الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 4. الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3. الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. الف الخيط واخرج منهم. هبتدي اشتغل على العمود نفسه ب3 لفة، بس هشتغل عليه ازاي؟ شايفين اللفات بتاعتنا بتاعت العمود دي؟ كده لفة ودي لفة ودي لفة اهي، واضحين جدا. كل لفة وراها حلقة، يعني اللفة دي ورا الحلقة دي، اللفة دي ورا الحلقة دي، اللفة دي ورا الحلقة دي. هلف الخيط على الابرة وهاجي هنا على اللفة الاولى اهي، شايفينها يا بنات؟ بدخل من تحتها وباخد كمان الحلقة اللي وراها، بدخل من تحت الاتنين كده، هسحب الخيط واخرج من تحتهم الاتنين واخلي معايا الحلقة على الابرة برضك. الف الخيط، هروح للحلقة التانية او اللفة التانية على العمود، بدخل في الحلقة دي اللي هي اللفة التانية، وفي الحلقة اللي وراها هسحب الخيط وهخرج، ولسه مستمرة سايبة الحلقات عندي على الابرة. تالت لفة بلف الخيط على الابرة وبدخل تحت اللفة التالتة اللي باينة عندي في العمود، والحلقة اللي وراه كمان هسحب الخيط وهخرج منهم الاتنين بالشكل ده. هل على كده وخلاص؟ لا، هلف الخيط كمان مرة وادخل فين بقى؟ دي الغرزة الاخيرة اللي انا اشتغلتها، اروح للي بعدها ادخل تحت الحرف الفي واسحب الخيط واخرج. معانا على الابرة 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هلف الخيط واخرج من 3 حلقات. 1 2 3 زي ما احنا شايفين. ارجع الف الخيط من 1 2 3، دي تاني مرة. 1 2 3، تالت مرة بلف الخيط واخرج من 3 حلقات، معايا 3 حلقات. رابع مرة هلف الخيط واخرج من 1 2 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده انا اشتغلت على العمود ب3 لفة بالشكل اللي احنا شفناه
واخدت كمان الفراغ اللي بعده، يعني كأني اشتغلت كمان عمود جنب منه بس متشابكين مع بعض في الشكل ده زي ما احنا شايفين. هاخد سلسلتين، 1 2، والف الخيط على الابرة 3 مرات. هسيب من تحت 1 2 فراغ تحت السلسلتين، واروح للفراغ رقم 3 اشتغل العمود ب3 لفة بتاعي. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين تاني مرة، الف الخيط واخرج من حلقتين تالت مرة، الف الخيط واخرج من حلقتين 4 مرات. تاني هرجع اكرر نفس الخطوة. عندي الثلاث لفات اهم واضحين يا بنات، 3 لفات على العمود نفسه واضحين جدا اهم، دي 1 2 3. وكل عمود كل حلقة على لفة على العمود وراها حلقة. هلف الخيط على الابرة، هدخل تحت اللفة الاولى والحلقة اللي وراها بالشكل ده، واسحب الخيط من تحتهم واخرج. الف الخيط واروح للفة التانية والحلقة اللي وراها، اسحب الخيط واخرج. الف الخيط وادخل في اللفة التالتة والحلقة اللي وراها، اسحب الخيط واخرج. الف الخيط وادخل فين بقى يا بنات دلوقتي؟ في الغرزة اللي بعد الاخيرة اللي انا اشتغلتها. اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من 3 حلقات، الف الخيط واخرج من 3 حلقات، الف الخيط واخرج من 3 حلقات، الف الخيط واخرج من 3 حلقات 4 مرات. بلف الخيط واخرج من 3 حلقات، 1 2 سلسلة، اسيب تحتهم فراغين واروح لرقم 3. الف بقى على الخيط على الابرة 1 2 3، بسيب 1 2 من تحت، وفي رقم 3 بكون عمود ب3 لفة، 1 2 3 4، وارجع اكرر نفس اللي اشتغلته معاكم بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اشتغلت اخر عمود ب3 لفة واشتغلت عليه بردك واخدت الغرزة اللي وراه. اخر حاجة بعملها عمود ب3 لفة على الفراغ الاخير. السلسلتين اللي بسيبهم تحت ما بشتغلش عليهم يا بنات، 1 2 3 4. زي ما ابتديت بسلاسل ارتفاع في الفراغ الاول، ختمت بردك بعمود ب3 لفة، يعني هنا سلاسل الارتفاع كانت عمود ب3 لفة وهكذا بالشكل دوت. ده كان السطر رقم 2. السطر رقم 3 برتفع سلسلتين، 1 2، وبعتبر نفسي اشتغلت فوق الفراغ الاول، وببتدي اشتغل على الفراغات اللي جايه غرزة نصف عمود بنفس طريقة السطر رقم 1. هروح بقى انا هنا اشتغلت خلاص، هروح للفراغ التاني نصف عمود كده، 1 2، وعلى السلسلتين 2 يبقوا 4، 3 4، ارجع 1 2 3 4، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر. واخر غرزة هنشتغلها مع بعض في السلسلة الاخيرة من السلاسل. برجع تاني واكرر نفس اللي اشتغلناه في السطر رقم 2. برتفع بسم الله 1 2 3 4 5، والف شغل الناحية التانية 1 2 3 لفة على الابرة، وبدخل في الفراغ اللي هو رقم 2. يعني الاول خلاص مش هشتغل فيه، اروح لرقم 2، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين تاني مرة، الف الخيط واخرج من حلقتين تالت مرة، الف الخيط واخرج من حلقتين رابع مرة. ارجع الف الخيط على الابرة، وعلى الثلاث لفات اللي باينين في العمود باخدهم وباخد الحلقة اللي وراهم، يعني اللفة والحلقة، اللفة والحلقة، لفة وحلقة. بدخل تحت اللفة والحلقة اللي وراها واضحين جدا يا بنات باينين معانا. اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط، اللفة التانية بدخل تحتها وتحت الحلقة اللي وراها، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط، ادخل تحت اللفة التالتة والحلقة اللي وراها، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط لرابع مرة. بس المرة دي مش هدخل في حلقات ولا في الفراغ بتاع الغرزة نفسه، لا هدخل في الفراغ اللي بعده اللي لسه مشتغلناش فيه، اسحب الخيط واخرج. معانا 9 حلقات على الابرة. بلف الخيط واخرج من 3، ارجع الف الخيط واخرج من 3، ارجع الف الخيط واخرج من 3، ارجع الف الخيط واخرج من 3، 4 مرات. بلف الخيط واخرج من 3، سلسلتين مسافة، 1 2، 3 لفات على الابرة، بسيب فراغين تحت السلسلتين واروح للفراغ الثالث واشتغل عمود ب3 لفة. بكرر بقى لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بنفس الطريقة. وفي نهاية السطر بيكون عندي عمود ب3 لفة واحد بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وبتكون دي شكل غرزتنا. اشتغلت معاكم غرزة بتشبه لها كتير، او هي بنفس التصميم بس على اختلاف طبعا المكان اللي هو فيه العمود ب3 لفة اللي بنشتغل عليه لفات.
اشتغلت على اللفات دي اكتر من مرة. اتمنى ان غرزة النهاردة مش هطول عليكم لان هي خلاص لغاية ما اوصل للارتفاع اللي انا حباه بتكون مجرد تكرار من السطور اللي احنا شرحناها مع بعض الاول والتاني. اتمنى ان غرزة النهاردة تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.